انا نايم بالبيت ودق الباب علي، امر خدمه، تفضل. قال انا عباس وجايك بشغله والحق لي. قلت له قول. قال الجولتشي لازم مالنا مال الفريق، لازمين انضباطية، بلكي تصدنا انت. قال ايه. قلت له عمي انا ما اعرف جولتشي. قال ايه، من تجيك الطوبه تصدها. لك هذا غير فيلم. قلت له رحت انا، قلت له عمي بس ترى يصير علي جول، انا ما مسؤول، هذا ما مو شغلتي. وتخيل على جول. لبسوني لباس مال نوم، الباص طويل، الباص مال النوم طويل، شديته بحبل. اي ترى اباع الهجوم اللي علي اربعة عبيد ماكلين فستق زايد، مشحمين. بدت المباراة، أول ضربة ببطني، ثاني ضربة بعيني، قامت الطوبة تصدني مو أنا صدني. اي جبنا جول. صار اي المدرب ورايا واقف، اخوي اخوي اصمد، اخوي دير بالك، اخوي اصمد. وانا ليش ما انفردوا علي عبيد اثنين؟ لا ايه ولا المدافع بوشه والدفاع وجوني، انا هيك دنجت تتشن قطعات. تتشن قطعة هذا الاسود ما قول. الحكم ايش قال لي؟ يطلع سخيف. قلت له لا تقول سخيف، ترم نفسك، التتشن قطعة امر بيد الله، هذا مو بيدي.